هنلبس ايه صيف 2023؟ الالوان السنه دي الموضه الوان قليله بس الوان حلوه. اول لون هو الكوبلت بلو، اللون الازرق اللي هو زي الرويال بلو كده، لون ازرق يجنن، حلو جدا ومنتشر في كل المحلات. اللون اللي بعديه هو زي اللي انا لابساه ده، اللي هو اللايم جرين، او هو ده مش بالظبط لايم جرين بس يعني شبه كده. اللايم جرين مشتقات الاخضر ناحيه الباستيل، اخضر الفاتح. من السنه اللي فاتت هناخد الاورنج والبينك معانا عادي. الموديلات الموضه، اول حاجه وهتشوفوها في كل حته واعتقد شفتوا الناس لابساها اوريدي، الجيب الجينز اللي بفتحه دي كتير جدا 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 موجوده في كل حته. طبعا الناس اللي ما تقدرش تلبس فاتحه، الجيب الجينز الطويله عامه، الماكسي سكيرتس السنه دي للارض موضه، بس ضيقه مش واسعه، فاللي هي الصك، بس الصك ممكن يبقى فيها يعني نازله على واسع شويه. ممكن الجيب الجينز موجوده في كل حته في كل حته، ولو بتلبسي عادي بالنسبه لك ان يبقى فيه فتحه يبقى بفتحه. دي هي البيس الرئيسيه اللي محتاجاها عشان تبقي اب تو ديت يعني في هذا الموسم. الموديل التاني اللي موضه جدا دانم اون دانم، يعني جينز على جينز، اي حاجه بقى يعني قميص على بنطلون، جامب سوت جينز، فستان جينز. الجينز يعني مكتسح الصيف ده. شويه موديلات تانية موضه، الويست كوت اللي هو الجيليه، بس الجيليه اللي هو الدراسي ده طبعا هما بيلبسوه من غير حاجه تحتيه يعني عشان صيفه كده، لكن ممكن تلبسيه في الشغل فوقيه بليزر، بس ده موضه بكل اشكال. الموديل التاني اللي هتشوفوه كتير جدا المقلم، والمقلم بالطول بالذات، وان يكون التقليمه تخينه شويه يعني مش تقليمه رفيعه. عامه المقلم موضه جدا في القمصان والبلوزات السنه دي. من الموضات المنتشره جدا وموجوده في مصر كتير، موجوده في كارينا وفي غيره، الستس، ان البس فوق وتحت زي بعض، يا اما مقفوله يعني بلوزه مقفوله على بنطلون والاثنين نسخه من بعض. ده موجوده في زارا وموجوده في H&M وموجوده في ستراديفاريس، موجوده في كل حته سواء ساده او مشجر، فده موجود كتير. او انه البس البلوزه دي مفتوحه تعطيها توب ابيض مع البنطلون. ده انا يعني ما اعتقدش ان في محل في مصر حاليا ما فيهوش سيتس، فاختاري اللون اللي انت عايزاه وجيبيه كست. الشراشيب، شرشبي براحتك خالص، يعني كل الشراشيب موضه من كل انواعها، نازله من فستان، نازله من كم، نازله على ممكن على شنط، يعني الشراشيب عامه كلها موضه. الكروشيه لو بشراشيب يبقى موضه جدا. يعني ما لفتش نظري خالص اي حاجه في الشنط او الجزم ممكن تكون موضه، يعني ما فيش حاجه زياده او مختلفه، لكن الموضه في الاكسسوارز الكبيره قوي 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 زياده. فموجودين برضو في H&M وفي زارا، وحتى السيلبرتيز معظمهم بيلبسوا الحلقان الكبيره، مش زي ده، كمان اكبر بكتير. فذهبي او فضي، الفضي داخل السنه دي يعني على الشتاء اعتقد هيبقى الفضي له مكان. ف يعني هم دول اللي بالنسبه للاكسسوارز، لكن الحكايه مش واضحه قوي. بس كده موضه سهله وبسيطه، واكيد لو دورت انا، لو كان عندي الجيب الجينز القديمه بتاعتي يعني كان ممكن استخدمها، بس يعني تخلصت منها للاسف. فيعني الحاجات بترجع زي ما احنا عارفين، فالجيب الجينز السيتس كل ده هو موضه، فما تشتريش حاجه زياده، اشتري حاجه واحده ووظفيها في الدولاب بتاعك وهتبقي على الموضه 100 100.